قد يظن البعض أن الفن متعلق بالأوتار والألحان والمعزوفات الجميلة، لكن الحقيقة أنه عالم لا متناهي يشمل العديد من المجالات كالرسم والرقص والرماية مثلا. سنعرفكم اليوم على فنان من نوع آخر، فنان أبدع في اكتساب هوايته، إنها الرماية بالسهام. سندعه يروي لكم قصة ولوجه إلى هذا العالم والإيمان بموهبته. الفن هذا نص عليه الرسول صلى الله عليه وسلم، الرماية بالقوس، الرماية خاصة. C'est un فن و sport، en plus de ça sport اللي يطلب beaucoup d'expérience، concentration، لازم تكون calme باش تشوف la cible تاعك. الوسائل تاعنا l'arc، la distance 70 متر، 70 متر، الهدف تاعك يكون في 70 متر. انا ما دخلتش l'équipe nationale junior ولا cadet، دخلت لها senior، parce que l'équipe nationale من sport جديد لاق تدخلها كي تولي senior تدخلها. وطات لي l'occasion اللي درت test مع l'équipe nationale، sélection، درنا sélection 2014، كنت parmi les trois premiers. رحت لمصر، لعبت البطولة الإفريقية، تحصلنا على المرتبة الثانية، خسرنا في la finale contre l'Égypte. هواية كبرت مع كريم شيئا فشيئا لتخترق كل الحدود، فبعد أن كانت موهبة أصبحت فنا يبدع فيها بكل حب وإيمان وتألق. فهذا الفن يجمع بين الذكاء والتركيز والنظر الحاد حسب كريم. في المنتخب الوطني مع سرير جعفر نشكره بزاف بزاف، ومغربي محمد ثاني نشكره بزاف بزاف، entraîneur de Tiaret et l'entraîneur de club de Alger CSTA الحراش، هما اللي عاونوني بزاف، نشكرهم، هما اللي كانوا وراء كل هذه النتيجة اللي كنا تحصلنا عليها. في les entraînements كنا très sérieux، très sérieux. الوقت وقت entraînement لازم تكون entraînement، لازم تيري بزاف، لازم توالف ال groupe. جا سيرك عمار لتيارت وانا كنت préparation la Coupe d'Afrique، جا توني ستيف بيلعب بالتنس في la salle عبد الله بالعربي في تيارت، جا بيلعب تنس، كنت انا entraîner، شافني، طاني des questions. كان مع رشيد اللي نشكره بزاف بزاف، هو اللي كان ورا اللي وصلت للسيرك عمار، نشكره بزاف بزاف. جا شافني طاني des questions، répondit عليه. شغل ما نقولكش عجبته، mais عجبه sport بزاف بزاف. message تاعه la première fois حسيتو كيما الناس الاخرين اللي يزعقوا كاع، درت له vu وخرجت من الفيسبوك، ما répondit ش عليه. Chez nous, plusieurs fois, ils arrivent des personnes qui sont capables de faire quelque chose qui pour nous, dans le monde du spectacle, surtout dans le monde du cirque, il peut être, comment dire, magnifique pour le public. Alors quand il est venu, on a fait des essais et on a vu que c'était vraiment un potentiel pour notre spectacle. Le numéro avec l'arc et les flèches, avec une Versailles, une cible humaine comme une fille. C'est pas tous les jours de voir ça, même à la télé. Si on voit à la télé, c'est des films. إلا خطأت، إلا قصت la flèche وغلطت، راح تكون الطفلة في خطر كبير اللي قادر la flèche تقتلها. إن شاء الله ما نآذوهاش. كريم اليوم متأهب إلى طرق باب النجومية، فسيرك عمار يريده أن يكون ضمن تعداده، فنجاحه. مرهون بتقديم كل مهاراته على هذه الحلبة. Bon, الحمد لله, on a fait un spectacle اللي جاز très très bien, اللي كنت bien concentré فيه. La première flèche اللي نتيريها, c'est لاقل ال public ما يشوفنيش, لاقل نضربها في النجمه, في l'étoile, لاقل ال public ما يشوفنيش. La deuxième ندخل في وسط la piste ولازم ما نقيش la cible تاعي, لازم ما نديرش l'erreur تاعي, ما نقيش la cible تاعي, لازم نكون bien concentré. مع الوقت نزيدو عندي des objectifs اخرين ان شاء الله اللي نزيد نديرهم مع الوقت. D'abord, c'est une personne très gentille. Ça, c'est très important. C'est une personne qui comprend. C'est une personne qui il cherche de s'adapter au spectacle. Et ça, c'est pas facile. Parce que des fois, quand on travaille dans un ambiance petit comme le cirque, travailler devant le public, c'est un peu, comment dire, c'est pas que c'est pas de l'honte, mais c'est gêné. Mais après, ça passe. Avec le temps, ça passe. من هنا انطلقت حكاية هذا الفنان الذي يعتبر فنه أكثر من رياضة ويحاول دائما السير في طريق النجاح والتألق وإضافة الرتوشات الحديثة إلى عرضه أمام الجمهور. اخرى اللي عطاتني beaucoup de choses, اللي تعلمت منها concentration, اللي تعلمت منها نقدر نكون calme, تعلمت منها نتيري قدام public ما نهيبش, نقعد toujours في التخمام تاعي وكاع. الفن اللي راني ندير فيه دروك, le tir à l'arc, في الجزائر راه في نقولوا حنا يتقدم, كل عام يزيد, كل عام يزيدوا نتائج. الحمد لله, كيما دروك راني في grand spectacle في سيرك عمار اللي راني ندير spectacle تاعي sans faute. هذا شرف للجزائر وشرف لي يكون ال tir à l'arc في اعلى مستوى إن شاء الله. نحوس نكون grand artiste في سيرك عمار ولا un autre cirque. ان شاء الله عندي contrat مع les cirques اخرين du Maroc et tout. ان شاء الله نكون معاهم ونرفد العلم الجزائري. Une chose, aimer ce travail. Parce que quand on aime ce travail, ça veut dire le cirque, ça veut dire le cirque en général, parce qu'aujourd'hui tu fais ça, demain tu peux faire une autre chose. Et il faut s'adapter, et c'est le conseil de s'adapter et d'être tranquille. Tranquille. تتنوع الهوايات, فالعديد منها قد تصبح فنا متعلقا بالذات والروح, والتي ظهرت بدافع الغريزة وتطور مفهومها الرياضي إلى فن وإبداع.